میں جمعہ کے دن کی تہہ دل سے آپ کو مبارکباد پیش کر دوں۔ آئیے اب آپ اور ہم سب مل کر بات کر لیتے ہیں اس سورہ مبارکہ کے بارے میں، جو سورہ مبارکہ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کی خدمت میں لے کر کے حاضر ہوا ہوں۔ لیکن اس سے پہلے میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ سے میری ریکویسٹ ہے، پلیز ویڈیو کو بالکل اگنور نہ کریں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں دل سے سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ آئیے اب جان لیتے ہیں اس سورہ مبارکہ کے بارے میں جو آپ کے لیے نجات بننے والی۔ دوستوں، آپ نے سورہ کہف کے بارے میں سنا ہوگا۔ سورہ کہف اپنے اندر اتنی برکتیں رکھتی، اگر کوئی بھی انسان معمول کے مطابق جمعہ کے دن مغرب کی نماز سے پہلے اگر صرف 3 بار سن لیتا ہے، کوئی بھی انسان چاہے مرد ہو، چاہے عورت ہو، چاہے بوڑھا ہو، چاہے جوان ہو، جمعہ کی نماز سے پہلے، چاہے جمعہ کی نماز کے ترنت بعد، چاہے جمعہ کے دن فجر کی نماز کے بعد، کسی بھی ٹائم، شرط یہ ہے کہ مغرب کی نماز سے پہلے کیونکہ مغرب کے بعد مذہب اسلام میں دن بدل جاتا ہے۔ اگر مغرب کی نماز سے پہلے آپ 3 بار اس سورہ مبارکہ کو سن لیتے ہیں اور سنتے سنتے جو بھی اپنا مقصد اپنے دماغ میں رکھتے ہیں، انشاءاللہ آپ آزما کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کاروبار کے تعلق سے پریشان ہیں، یا آپ کے کاروبار پر رکاوٹ آ رہی ہے، یا آپ کے پیچھے کوئی ایسا دشمن لگا ہے جو کرا دھرا دیتا ہے، آپ کے خلاف کالے جادو کا وار کرا دیتا ہے، یا ایسے سے مخالف آپ کے پیچھے پڑے ہیں، وہ ہر طریقے سے آپ کے کاروبار کو بالکل بربادی کے دہلیز تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، جادو ٹونے کے ذریعے، تمام بندشوں کے ذریعے، تمام جادو جنات کے ذریعے۔ لیکن آج کی اس ویڈیو میں آپ بالکل پریشان نہ ہوں، شروع سے آخر تک ہمارے ساتھ ضرور جڑے رہیں۔ انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہونے والی ہے۔ دوستو، آپ جب اس ویڈیو کو سنیں گے تو بہت سارے فائدے آپ کو نظر آئیں گے۔ انہی تمام مصیبتوں کو لے کر کے، تمام بلاؤں، تمام آفتوں سے چھٹکارا پانے کے لیے یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی زبردست، بہت ہی بڑا ہتھیار بننے والی ہے۔ بس آپ کو جمعہ کے دن مغرب کی نماز سے پہلے یہ نیت کرنی، کسی بھی ٹائم بس 3 بار پاک صاف جگہ بیٹھ کر، گھر میں کسی بھی جگہ، یا دکان پر، یا شاپ پر، یا اپنی فیکٹری میں، یا جس جگہ بھی آپ بزنس کرتے ہیں اس جگہ بیٹھ کر، دونوں زانوں بیٹھ کر کے کعبے کی طرف منہ کریں، بس 3 بار اس سورہ مبارکہ کو، سورہ کہف کو سن لیں۔ انشاءاللہ سنتے سنتے مقصد اپنے دماغ میں رکھیں، اور سننے کے بعد ترنت اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر دعا کریں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کر کے۔ انشاءاللہ میں پورے چیلنج کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، اگر آپ نے یقین کامل کے ساتھ اس سورہ مبارکہ کو سن لیا، آپ کا جو بھی مقصد ہوگا، جو بھی حاجت ہوگی، اللہ کے حکم سے سنتے سنتے پوری ہو جائے گی۔ آپ اس کا رزلٹ 24 گھنٹے کے اندر نہ صحیح، بلکہ چند گھنٹوں کے اندر سورہ کہف کی برکت اور اس کی فضیلت اور اس کی طاقت، اس کی خیر و برکت اپنی نگاہوں سے، اپنے کانوں سے خود ہی دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں۔ مال و دولت کی تنگی، بے برکتی، یا کوئی روحانی یا جسمانی بیماری، جادو ٹونے جیسی بیماری، یا اثراتی معاملات آپ کے گھر میں ہیں، یا اثراتی کوئی مریض ہو چکا ہے، جادو جنات کا سایہ ہو چکا ہے، انشاءاللہ سورہ کہف کی برکت سے یہ تمام پریشانیاں دور ہونے والی ہیں۔ بس آپ لوگ نیت کر لیجئے، ہمیں یہ ویڈیو ضرور سننا ہے، اور ضرور سننا ہے۔ اگر آپ جانتے بھی اس ویڈیو کے بارے میں، تب بھی آپ کو یہ ویڈیو اگنور نہیں کرنا ہے، آپ کو سن لینا ہے۔ یہ قرآن پاک ہے، اور قرآن پاک کے اندر ہر مرض کا علاج ہے، بس آپ کو بھروسہ رکھنا ہوگا، مکمل عقیدہ رکھنا ہوگا۔ اس کے اندر ہر مرض کی دوا ہے، ہر مرض کا علاج ہے، تمام مرضوں کا علاج قرآن پاک کے اندر موجود ہے۔ تو بس نیت کر لیتے ہیں، مجھے امید ہے آپ لوگ اسے ضرور سنیں گے، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاری سمجھ کر آپ تمام مسلمانوں میں ضرور پھیلائیں گے۔ آئیے انہی تمام فضیلتوں کے ساتھ ہم آپ کو سنانے جا رہے ہیں سورہ کہف کی تلاوت۔ آپ لوگ دل لگا کر اس کو سن لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم
إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإن لجاعلون ما عليها سعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين حسى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليه بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأبوا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا اطلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيكاذا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم لتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم قالوا ربكم عالم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدكم في ملتكم ولا تفلحوا إذن أبدا وكذلك عاثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم عالم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب
ويقولون 7 وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولا تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره وكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح سعيدا زلقا
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا أحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولايات لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح حشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقية الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دونه وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عددا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب
بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسي حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا لما جاوزا قال لفتاه آتنا غدانا لقد لقينا من سفرنا هذا نسبا قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا ووجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا كيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا عاصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلق حتى إذا ركب في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا انطلق حتى إذا لقي غلاما فقتله قال قتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا انطلق حتى إذا أتى أهل قرية استطعما فأهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا أراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا
فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمية ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قال ما مكني فيه ربي خير فاعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين السدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني يفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعدهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.